سلام خوياتي، واش راكم؟ جيسبر تكونوا كامل لاباس، تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في هذا الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله تلقاكم كامل بخير. واش حبيت نقول لكم؟ كنتو بزاف طلبتوا مني ما يصير الحاجه اللي تشريها وريها لنا. هاد الشهر شريت كلكو عفايس، ماشي على خطره، كل خطره كنت نشري حاجه طميتهم قلت نوريهم لكم في فيديو. هاد العفايس تاع كوسميتيك برك. نبدا لكم بالحاجه الاولى اللي هي هدايا الفيدو كوكو، جوز الهند، زيت جوز الهند. هاي ليك بزاف هايل يا البنات. هذا في الصيف يدوب يعني يولي زيت، وفي الشتا يجمد. في الشتا هاي ليك كاش يولي هكذا، وفي الصيف يعني يدوب يولي زيت. فوالا هذا كنت شريته وقيل 55 ولا 60، المهم ما يديباسيش لو بري تاع 60,000. وبزاف هايل، صدقوني غير راح تلاحظوا يعني واحد النتيجه اللي بزاف هايله. تستعملوه لي لافغ ديالكم، تستعملوه لشعركم، فيزاج ديالكم، فاش تحبوا الكور ديالكم. تعملوا لكم كريم ادغاتونط اللي ما تقدرش بليتو تشري كريم ادغاتونط، تشري غير هكذا بواطه 60,000 وتستعملها عده استعمالات. هذه الحاجه الاولى اللي كنت شريتها. الحاجه الدوزيام دونتيفريس اللي كانت خلصت لي، كان لازم عليا نشري بواطه، ما باليش رميتها وقيله. هاليك تاع ديفيد، هايليك بزاف هايله. هاد الدونتيفريس هادي شريتها 45,000. تتباع في عده محلات اللي سقساوني على وين تتباع. انا الخطره الاولى شريتها في السيت، شريتها 28,000. هاد الخطره شريتها 45,000 عند كوسميتيك، ولا تحبي عند فارماسيان بيعها غالي على الكوسميتيك. فوالا، وهي ميم طون بلونشيمون بزاف هايله. هادي نصح اللي عندهم سنانهم صفوره يجربوها ما يخافوش. ندوزو هادوما. بون الشامبو اللي كنت عاود شريته تاع دوف، واللي قلت لكم باللي لازم نشريه، هاوليك شريته 48,000. هادوما كاين استعملتهم ديجا، استعملت منهم وما صحتليش الفرصه باش ندير الفيديو. هاوليك وستيك اللي تاني تستعملته ولا صراحه. هاوليك تاع دوف، نحي البوشو. هاوليك يطلع هاوليك جديد يعني ماشي، ويعاود يرجع يعني كما قال مكانه عادي. وتقفلوه فيه البوشون ديالو. هذا شتو 48 سامحوني اني مريضه. شتو 48. شريت هاد لو جيل بوغ ليما اللي كان خلاص لي الاخر، وريت لكم الكوسميتيك اللي خلاص لي عاود شريته. فوالا هاوليك بزاف هايل يا البنات، وريحته ما نحكي لكم شحال هايله. شغل ريحه الفريزه. هذا يعقم لكم يعني كي تروحوا تفطروا برا ولا باش تغسلوا يديكم، يعقم الايدي. هاوليك هذا شريته وقيل 30,000. والله نسيت هاد لا مارك غاليه شويه. فوالا شريت الفون دو تان اللي نستعملو هاد لا بيريود مون كود كور. هاوليك والبنات صراحه يغطي بيان، وعنده يعني عنده كوفونس ديالو بزاف هاي. شريت لي نانجات، شريت لي نستعملهم الفيزاج ديالي، بحاشاكم اللي نستعملهم للشوشير ديالي. هذا يا شريتو 25,000. فيه
120 قطعة. علاش؟ شي تاع الورد ريحتو تهبل يا البنات، شي تاع الورد باسكو عباكم الورد مليح اللوجه، تما بريفيريت نشري لانجا تاع الورد لو فيزاج ديالي. هذيك في 120 وحده يشد بهاد لي بخي. وشريت هذا حسيتكم من سبابطي فيه 48 وحده، شيتو 16000 ولا 14000 والله ماني تابته مليح. هذا في البلو. شريت هادو هادي كاطونتيش اللي لازم، شريت زوج كل حاجه هيك. هادي 12 ولا 10 ديباسي شنو هذا. هاد لي كريم قلت لكم كنت شريتهم من الترك. هادي كريم بوغ الكور، كريم بوغ لي مان ومقوي اظافر، هذا يطول طفورتي. وهذا بوغ الكور، هذا اللي مازال ما حليتوش تاع الفيزاج باسكو عندي يعني نستعمل تاع الفيزاج. تما شوفوا بالساشي مغلف ما حبيتش نفتحه. نقام هذه البري تاعهم بالليره شو سي با. المهم هنا عندنا هاد لاغام كومبلي شويه غاليه، دير واحد باسك حاجه تاع يعني كيما قال حاجه مليحه، دير واحد 350. فوالا البنات، كانوا هادو هما المشتريات تاع اليوم، نتمنى يكونوا عجبوكم، نالوا الاعجاب ديالكم. وشريت تاني الفيرني هذا اللي دايراتو، وصراحه حوست عليه ما لقيتوش، ما على بالي ورا. مهم بزاف شباب، هذا كنت شريتو 30,000. المهم البنات، لا فيديو تاع اليوم نتمنى تكون الاعجاب ديالكم، استفدتوا منها وعرفتوا ما يساويش تشري يعني كوسميتيك ماهيش حاجه كبيره، وش الحاجه اللي تلزم. الا كنتوا جدد في القناه مرحبا بكم في داركم وفي قناتكم، ما تنساوش جيم وتابوني في القناه اللي كنتوا جدد، تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكومنتار حلو كيما نتوما، وسيبا كان انتقادات. احبكم في الله، وسلام الله عليكم، مع السلامه.